كملت عندنا هاي كبسة الأجنحة اللي يحبها قلبكم يا جماعة الخير. رشة معدنوس، وخلنا نذوق ونطرانا بالطعم. بسم الله. الله، الطعم فد شيء. وهاي الاكلة ما تحلى اذا ما وياها لبن بالنعناع والليمون. طريقه الكبسه مال الاجنحة بلمسات عراقية وكلش راح تعجبكم. 3 ملاعق زيت نباتي. نجي على المكونات وناخذ البصل. البصل خلطه نعدله ونخليه يتكرمل. نضيف الفلفل الرومي ونضيف الاجنحة ونعطيها حمسه معدله. طيناهن حمسه معدله. نضيف الثوم. شفت يا جماعة الخير اختيار، بس هو كلش طيب. فلفل اسود، سبع ابهار، بابريكا مدخنه، كركم، طماطه، ملعقتين طعام معجون، وهم نعطيه الخلطة معدله. ما اعطينا الحمسه معدله، نضيف الماء الحار. هذا الماء كلش كافي بهذا المستوى. نضيف النمو بصره، عندنا الاجنحه، ونضيف الملح، نضيف التمن، واستوت الكبسه. وشوفون التمن شلون صاير.